ايه يا رجال، شو صار معك انت والشاب؟ ان شاء الله عجبك. ايه والله شاب محترم وصاحب دين وابن عالم وناس. حلو كتير، يعني قبلت تعطيه بنتك نزيرة؟ لا طبعا. ياه، لك ليش؟ ما عم تقول انه صاحب دين ومحترم وابن عالم وناس؟ يعني شغلته مو منيحة مثلا؟ حرامي شي؟ لا. صاحب مواس وشناكل وميشا كوكويات شي؟ لا. فايت عززن شي؟ لا. لك بشع شي؟ لا. رفقاته زعران شي؟ لا. لابس قميص شيال ومتلقح متل المقوص طول النهار شي؟ لا. لكن ليش ما اعطيته لك مقوص؟ ليش ما اعطيته وريحتنا من هالكركوبة؟ مالك شايفها عنست عنا؟ مالك شايفها؟ والله زعلت عليه وما حبيت قبلي ببنتك يلي طول النهار نايمة وبس تفيق بتفيق لتاكل وتحش وترجع تنام. شو بدك الزلمة يدعى علي طول العمر على هالبلوة؟ بدك يا يدعى علي؟ بنتك هي بلوة، بلوة حقيقية. يخرب بيتها ماتيسة صحيح. انبسطتي هيك نزيرة خانم؟ ان شاء الله بتروحي قتل. شو بدي اعمل فيكي؟ شو بدي اعمل فيكي لك مقوصة؟ قسما عظما اذا ما رح تزوقي على دمك يا نزيرة ترللي وتبطلي حش ونوم لبعد الظهر لأعطيكي لأول بيدق بابنا. فهمتي لك مقوصة ولا ما فهمتي؟ يخرب بيتك شو مطيلسة صحيح؟ ولي على قامتي اتصنجت تصنج كامل، اتصنجت هلا. عجبكن الفيديو انت وياها؟ عجبكن؟ استنونا الحلقة الجاية واعملوا like وسقف قضايق، واعملوا like وصبب قضايب، سقف سبب قضايب، سبب قض سبب. لك العمى في عيون عيونهم ما صعبة، يحطوا كلمة سهلة. ضروري الجحشنة يعني؟ ضروري. ليش الفلسفة؟ العمى. المهم في زر لونه أحمر تحت مكتوب عليه هي الكلمة صبب قضايق، صبب قريش، يلي هو اشتراك، يعني اشترك، افقسوا لهذا الزر، فقس افقسوا على قناة عائلة نصوح، عائلتي يعني. يلا au revoir، سلام عليكم يعني بالانجليزي.